C'est une victoire derrière un maintien اللي beaucoup de gens ne croyaient pas. Ils ont fait les calculs كي لحقت انايا كانت pratiquement l'équipe en D2. Bon, je pense بلي on est content, on est soulagé. On a assuré ومازال une journée. Ça veut dire بلي تعبنا, on a tout fait pour assurer avant le dernier match, parce que le dernier match ينجم يكونوا فيه واحد الحسابات اللي حنا on a voulu éviter كاع les calculs. En même temps, libérer nos supporters, parce que c'est le dernier match à domicile, ممكن déplacer مع ال CRB, libérer les joueurs في راسهم, moins libérer روحنا les dirigeants, libérer les gens اللي حكموا l'équipe, soit président شلول ولا موبيليس, كانوا sous pression هما تانيك, parce que كي ت investir في un club اللي ممكن يطيح c'est pas facile. Aujourd'hui, on a assuré, on ne pouvait pas avoir le beurre et l'argent du beurre. كاين ناس بزاف يقول لك ممكن ما لعبناش مليح، ممكن, mais حنا نلعبوا toujours la peur au ventre. والله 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 غير souffrit وعييت، وربي عالم واش souffrit les derniers temps. مع الاول la pression كانت طالعه بالعقل، وليت انا ما نرقدش في الليل. dernièrement هاد الحب هذا رقدت في الطوموبيل، كاين وين ما رقدش، كاين وين ما كليتش. à un moment donné كاين ناس قالوا لي ديري بالك صحتك، قلت لهم انا مديت كلمة للانصار، مديت الكلمة للمسؤولين، ومديت كلمة les joueurs، فهمتوا؟ تبعوني وراني راح نكون قبيح. الانصار عمروا les stades، راني هنا. والمسؤولين قلت لهم اعطوني les moyens، كاع الناس كانوا في المستوى، ils ont mis les moyens et je félicite. Peut-être j'ai joué avec ma santé و j'étais conscient. donc ن expliquer لكم، قعدت انايا في الدار نخمم في الليل، surtout البارح، قلت انا شوف ثلاث حوايج: يطيح السكر pas problème، تحبط la tension pas problème، يطيح الشعر pas problème، JSK برك اللي ما طيحش. وكاين اللي يقول حوايج واحد اخرين، parce que علاه كان يستنى يكون un entraîneur بالك ما عندوش passeport كامل نتاعي، عنده passeport واحد اخر باش يشكروه. mais كي عدت انا algérien مدرب عادي ما يهمنيش، بسيط، نسكن في الجزائر ما نسكنش de l'autre côté، فهمت؟ mais انا j'étais le premier responsable تاع JSK كي سلكت 2022 2023. نحب حبوا لي كره كره، وانا نقول مش وحدي ومانيش انا زورو، non, on a formé une famille. la dernière fois قلتها لكم، un groupe et cetera et cetera. اليوم نقول كل حاجة تطيح، وانا قلت للاعبين يلزم نوقفوا وقفه، ما راحوا شافوا ولادهم. انا كاين joueur قال لي يا شيخ مور الماتش هذا j'espère تعطيني une deux journées نروح نشوف بناتي توحشتهم. شوفوا sacrifice. Oui, je vais fêter le maintien. Pourquoi? Je vais fêter le maintien par rapport à la période اللي خدمت فيها. JSK ما تفيتيش ال maintien، بصح تفيتي la période. نفيتي la période تاعي تسالي. انا درت sacrifice بالدراري هادو والمسؤولين، واحد ما يسالي. on fait des sacrifices، راني نقول لك درنا صحتنا، يا توحش بنات وكذا، تسالي زعما باش تنقص القيمة تاع ال maintien اللي جبناه هكذايا، او ما تنجمش تنقص. انا عرفت والدراري داروا sacrifice والحمد لله. je vais نحب حب كاينه حاجة objectif انا نقولها لك، عندي un point noir. la dernière fois سلكت درت ال maintien هنايا في هذا الستاد بهاد l'équipe, les mêmes couleurs, et j'ai pas reçu un sou concernant. بصح انا demandيت حاجة، وهذيك اللي demandيتها ما ديتهاش. اي نقول لكم حاجة في قلبي، كاينه كلمة ما قلتهاش واليوم نقولها. في la dernière fois كي on a assuré le maintien, c'était comme ça، هكذا درت sacrifice وطحت ونط وما عطاوناش la prime وما عطاوناش هذه، ما يهمش. بصح demandيت حاجة ونعاود ن demander ها اليوم على المباشر، نقولها لك واش demandيت، واللي جاو مورايا داوها. واش demandيت؟ قلت لهم خلاص ال maintien، ديروا لنا قصعه طعام في un des villages، les plus beaux villages اللي نشوفوه في التلفزيون. حاب ن découvrir village في تيزي وزو. demandيت قصعه طعام باللحم، قالوا لي والله ماني نضحك، والله ما نجم نضحك معاك غير promets، والله ما كريتو. قلت لهم حبيت découvrir un village تاع تيزي وزو نشوفوه غير في التلفزيون، les villages شاب. قالوا لي اه. جاو مورايا القور، جاو مورايا القور، طلعوهم كلاو طعام وداروا لهم برنوس، وعندي les preuves نقول لك. طلعوهم وشافوا ال village وكلاو وداروا لهم برنوس. وانت يا parce que اسمك بوزيدي تسكن في الجزائر. انا نقول اليوم، نعاود نقول لكم يا الشعب، ما نزيدش نقول فلان والفلان. انا نكمل الماتش تاع CRB، انا في الطوموبيل ونعرض روحي ونروح نريح مع العجايز الشيوخه وكذا وليه، ونعرض روحي ça va، وما دير لي برنوس ما. انا نطلع ناكل طعام وندقدق في كاش عرس. راني نقولها لك، والله غير بقات في قلبي، راني نقولها لك. ويدو repos غدوه ويبداو غير غدوه ي entraîner ونوجدو، parce que علاه؟ on a un match. انا ما نقصرش، on a un match اللي يكون peut-être نعطو un ou deux joueurs la chance تاعهم، mais sinon on va jouer normal، essayer de gagner ولا de faire un nul باش نقعدو 11 ماتش. هذا ما كان، mais نوجدو ونروحو وندخلو l'hôtel et cetera. coach، coach، كنت يعني شفناك يعني كيما نقولوا جيت في مهمة.